السلام عليكم ورحمة الله. خوتي المغاربة، وقع لي مشكل لولدي، داروا عليه جوج البوليس وضابط الشرطة. بغيت نحكي لكم شنو وقع لي. تنشكي الله تبارك وتعالى وتنطلب سيدنا يوقف معايا، سيدنا والسي عبد اللطيف الحموشي اللي واقفين على هاد البلاد. هاد الناس راه معديين، تعداو عليا، قبطوا ولدي، تكرفسوا عليه، بريء، تحكم 3 سنين ديال السجن و5 المليون ديال الاختيار منين نعطيها؟ ما عنديش، ولدي بريء. القصة كي وقع نهار 5 شتنبر من بعد صلاة العشاء، صليت العشاء وخرجت، لقيت الولد باب الدار جالس هو وجوج الاصدقاء ديالو. على ما طلعت للدار، طلعت من 7 الصداع، لقيت جوج ديال البوليس ديال الكسوة الزي العسكري تيجروه تيضربوه. طلع نسوا ايوب، هو ما سميتوش ايوب، سميتو مروان. طلع ما طلع، طلع ماشي بطريقة ماشي ديال سميتو، طلعوه هبع المطاب تنسوك، لقيتهم مشاو داوه. فاش داوه la permanence عندنا على مدينة مكناس في الهديم. تنطلب منهم شنو كاين، قالوا لي سميتو، تنقول لهم مروان، تيقولوا لي لا سميتو ايوب. صيفط على البطاقة ديالو جبتها له، لقاوه مروان. قال له واحد السيد تما، قال له زعما ماشي هو، طلقوه ماشي فحالو. قالوا عين بلاتي شوية، عيطوا للدائره السابعة اللي تابعه لنا حنايا حي الزيتون. جاو جوج ديال رجال الامن، شافوه، السلام عليكم، هادو قال لك ما عنده حتى شي حاجة، ما عندنا معاه حتى شي حاجة. تنعرفوا هاد الولد هذا في الزيتون، تعرفوا باه، راه ما عندنا منو حتى شي حاجة. جا واحد الضابط ولا عميد، قالوا طلقوا الولد يمشي في حالته، ما عنده حتى شي حاجة. بدا تيرغب. وهذوك الناس جوج كانوا هما 3 ديال الكسوة، واحد الصراحة بقى بعيد، هرب، بقى بعيد من على بعيد، ما بغاش يتقرب، حسيت به من كاين شي حاجة. هذوك الجوج خابطين، تيقول لك لا والو، عين بلاتي، تيقول لا ولدك ما صافي، ماشي هضره خايبة، واحد المعاملة ماشي ديال باش يتعاملوا مع الناس. مشاو عيط التليفون ديالو مشى بعد الاتساع، بدا تيهضر. عيط للدائره ديال توارقه، ما عرفتش النمرة ديالها. جا واحد الضابط، جا تيضرب هو وياه، تيضرب بينو وبينو. هزو الولد داوه فين غادي، قال حنا جايين. مشاو داوه لمحمد الخامس، مستشفى محمد الخامس. فاش داو تنعاينو، فاش جا ما جاوش الدراري الكسوة اللي داوه، جا هي الضابط وجا معاه واحد اخر بطوموبيل اخرى ماشي باش داوه. المهم مشى قال لي داك الضابط، قال لي ها الولد ديالك، قلت له واش كاين شي حاجة؟ قال لك صافي راه ما كاين حتى شي حاجة. فسقيت الولد شنو تيقول لي، الولد داوي عند عسكري مضروب محمد الخامس، تيقول له هو، تيقول لهم لا ماشي هو. 3 المرات تيكرروا عليه، تيقول له راه هو، تيقول لهم ماشي هو. حيدوا له الحوايج ديالو، عراوه في الطبيب. تيقولوا العسكري شوف الولد عندي ديالو عنده شي شوية وشام في يديه، تيقول له شوف راه بلي ما راه عنده وشام في يديه، شوف الوشام اللي في يديه. تيقول لهم ماشي هو. طلقوه هي باش جابوه، قال لي سير دي ولدك. عيطت لك الضابط، قال لي راه التليفون ديالك محل العمل، قلت له فين كاين، فين كاين، ها التليفون ديالي. داز السبت لحد عيط لي وجا عندي في الخدمة، قلت له انا في الخدمة. قال لي الولد، قلت له راه في الدار. قال لي عطيني معلومات السميات وكل شيء ديالو، راه شي التصويره ديالو بحال ما عرفت شي حاجة، انا رونونا بحال ما عرفت شنو وقع. جا قال لي انا معايا للدار، مشيت معاه للدار. دخل للدار بلا اذن، درهم ودخل. هاد الضابط هذا هي بوحدو، ما عيطت انا في الولد، التليفون ماشي طافي. فاش جا لقى التليفون الاول تيتشارجا في الدار، لقى شافو بعيني تيتشارجا. قلت له هو التليفون. سقسيت على ولد امو، قال لك راه خرج هو واحد الدري صاحبو جا من سلا، مشى تيساليه في المدينة بقى. فاش جا الولد قلنا له شنو، قال لك انا ما عندي حتى شي حاجة، ما عرفت شنو عندي نمشي. مشى هبط عندهم لا غد ليه نهار الثلاث، بقى ديك الساعة فاش كان جا زاد حتى العشية، هبط بقاو قابطينو، مرضوه بالهضره، خلاوه حتى الجوج ديال النهار. عيطوا في الصراحة واحد العميد ديالهم تما في توارقه، الله يكثر خيرو، شاف داك الشيء قال لهم دير تكرفيس كرفيس هذا الولد، شوفوا داك خي يجي ولا تقولوا تمشي في حالته. بداو عليه تيتفلاو بيناتهم دايرين داك الشيء اللي دايرين. جاو حتى الجوج عاد جاي داك العسكري، قال له شوف هذا اللي كان تيقول له ماشي هو، قال لهم هو هذا، لقاش تقرا اللي قراه الله اعلم، ما نتقلب حد، قراوه. تنقولوا شنو ما شنو، جا واحد السيد الله يكثر خيره ما تنعرفوش، مفتش الشرطة ولا ما عرفت تما، جا قابط الولد تيحل تيحقق معاه وكذا وهادي وهادي وهادي. جا عندهم تيقول لهم الولد راه بريء. المراة ديالي بودني تتحرم ايمانا، لا سمعت داك الضابط تتقول داك مفتش الشرطة تيقول له اسكت خلينا نطفيو على هذا الملف هذا. تتقول لها شنو يقول شنو تيقول الاخر، قلت لها خلي الامر بيد الله تعالى، يغفر امرنا الله تعالى. بقاو قبطوه مرمدوه ما خلاولوش. تيقول لهم عباد الله انا بريء من هذا السيد، راه ما تنعرفش هذا السيد هذا، عمري ما شفتو. والوقت جابوا قالوا لنا الوقت فوقاش كان ديك الوقت وسط العسكري، قالوا فين كان الولد، قلنا له الولد ديك الساعة الوقت اللي قلتو لنا راه واحد السيد كان عنده نقاش مع راجل امو، مع زوج ديال امو، وزاد الام ديالو عند ولدي، قالت له عافاك اجي يصلح بيناتهم، جرو وتيحشم منك الولد ديالي وكذا. دخلت هي الغبه داك راجل امو الله يعطيك السر وكذا وهادي وهادي، قبطاتو امو قالت له ولد تعشى عاد تخرج. هادشي النهار فاش كانت تضرب داك العسكري، نهار 4 سبتمبر، نهار 4 سبتمبر كانت انتخابات ديال الجامعة الحضرية. جلس هاد امو قالت له تجلس تعشى، بقاو جالسين يتفرجوا في النتائج، تيقلبوا فوق شكون غادي يدوز هنا شكون يدوز هنا، بقاو تعيطات لامو. الولد ديالي عيطات الام ديالو قالت له فين كاين خالد تخليني في الدار كذا، قال لها انا والده جاي انا جاي. خرج من الدار مع الولد قال لها شو انت درتي لي مشكل كذا، جا للدار ما تلاقى مع مو، انا خلاص راني ناعس في الدار. فاش حنا جبنا لهم الشاهد الوقت اللي فين كنا الشاهد جبناه، قلنا واش هذا الشاهد فاش جبتو لا غدي ديتو للبلديه، درت كتابه الشهادة كتابيه وقال لي ديتها باش ما يدروش عليا، حقاش داكشي ماشي هو هذاك. ناضوا قبطوا داروا لعبتهم هما. الوقت اللي قالوا لنا فاش تضرب عسكري قلبوه بدلوه داروا وقت اخر. السيد مفتش الشرطة اللي كان تيحقق مع الولد ديالي جا قال لهم اودي راه هذا العسكري هذا ما مضروبش بموس، راه مضروب بشي دجاجه ولا كاس ولا شي حاجة في وجهه، وراه قال لهم بي كان سكران حدا واحد مركب تجاري اسيمه كان تما سكران وهربان لمول الطاكسي، على القول ديالو اللي كان تيقول كان هربان لمول الطاكسي وراه عنده شي مشاكل، شكون وقع له معاه من ما عرف معاه من. جا لصقوا كلشي الولد ديالي، قالوا اللي بغاو، ما عندهم حتى شي حجه عليه ولا شي دليل ولا شي حاجة. حاجة وحده دابا الولد تيقول العسكري قال لهم هذاك باش تيقول له ما تعرفتش، تيقول لهم راه عنده le chien في يديه، le chien في شافوه في الطويف فاش عراوه، وما كاينش اللي بغى يتصنت لنا الباب اللي حلف تسد عليا، فين ما مشيتي تسد عليا الباب، شنو ندير؟ الولد تحكم 3 سنين، الولد تفاجئ، الولد جالس في السجن دابا تيبدا يطرش وجهه، تيقول لهم انا تنحلم ولا بصح هادشي اللي واقع لي، راه منكار، اللهم هذا منكار عباد الله، اللهم هذا منكار. تطلب سيدنا الله ينصرو، انا مواطن مغربي ماشي خائن، ماشي خائن، تنبغي بلادي، تنموت على بلادي وعلى ملكي، تنموت على الشعب المغربي، عندي السيرة حسنه مع كل واحد الحمد لله، كلشي تيبغيني اللهم لك الحمد. تنقول شي حسيفه هذه ما يمكنش تكون، قسم ندير عليها حتى شي واحد، كلشي الحمد لله تيبغيني، تنبغي بلادي. انا الصحراء بكيت عليها، مشكل الصحراء بكيت عليه، تنهز الهم الصحراء تنقول الله يا ربي يا ربي تاخذ الحق في الظالمين، يا ربي ربي العالم بيا كي داير. جاو ظلموني هاد الناس هادو، هادشي راه ما تيبغي لا الله لا العبد. سيدنا لا سمعت سيدنا ما يبغيش، لا شاف الظلم هذا ما يبغيش سيدنا. السي عبد اللطيف الحموش اللي كثر خيره داير واقف في هاد البلاد وخلينا الامان. هاد الناس هادو غداره، هادو منافقين، هادو تشكي بهم الله تبارك وتعالى. وتشو هاد الشيء هذا مشيت عند الصحافة باش ندير الاقوال ديالي، كلشي يسد عليا الباب، ما كاينش اللي بغى يتصنت لي. هاد الجريدة ديال الله يكثر خيرهم هما اللي فتحوا لي الباب، الله يوفقهم، الله يوفقهم للخير، الله يعاونهم، الله يوفقهم للخير. انا ما عرفتش شنو غادي ندير. العيد الكبير دوزتو الله تعالى عالم بيا، فلوس العيد نص منه عطيتهم للمحامي باش يوقف معايا، المحامي غدرني نهار الحكم صنعتو كان في فرنسا وضحك علينا. من بعد شي هضره اخرى ما عندهاش تتقال، خليه يخلصوا الله تبارك وتعالى. من بعد في الاستئناف، فاش جا الاستئناف محامي جاري الله يكثر خيره تيسكن حدايا، انا عارف السيرة ديالو عارف شنو كاين، وسمع سقسى عند الناس تيقول لهم الولد مظلوم، وقف معايا لله ولا ريال لا جوج، الله يكثر خيره الله يجازيه بخير. وقف ما عندهم يوقف داكشي اللي قدروا عليه الله دارو، الله يكثر خيره والله يجازيه بخير. وتنطلب من الله تبارك وتعالى وتنطلب سيدنا يشوف من حالي. انا العيد الكبير داز عليا حل، انا تربوا فيا الاعصاب، دابا تنقص العنق ديالي مبلوكي لي الظهر، مبلوكي الاعصاب، حركت يعطيني الحريق العيني. امو جاها السكر تتجلس تسخف، ما بغات دير تحاليل لا والو، قالت تمشي تتفاجئ وهي راه فيها. خرجوا علينا هاد الناس، هادشي شنو هاد الناس هادو ديالهم سيدنا. باش يحميو المواطن. هاد الناس غداره هادو، تنشكي بهم الله. تنشوف سيدنا يوقف معايا، ما كاينش اللي بغى يحقق مع العسكري ولا مع ولدي. شنو داك هو؟ صافي اسمع، جمعوا طوي. علاش اودي من الكوار هذا؟ انا رمضان جاي، كي غادي نعيد؟ كي ندوزو حياتي؟ كي غنكملها انا؟ هاد الناس شنو درت لهم؟ شنو درت لهم هاد الناس هادو؟ بغاو ينتقموا مني وينتقموا مني وينتقموا من ولدي. ما درت حتى شي حاجه، ما درت حتى شي ذنب. انا داير يقيني في الله تبارك وتعالى، ملتزم في طريق الله، وتندير الخير مع الصغير، مع الكبير، مع المريض، مع كل شيء اللي قدرني به الله. ولا اله الا الله محمد رسول الله. يا ربي شوف من حالي، يا ربي تنطلب سيدنا يشوف من حالي، يشوف هذا المنكر هذا، شوف هذا المنكر، شوف هاد الناس هادو. شكون اللي بغى يتصنت لي؟ ما بغيت يتصنت لي حد، كلشي الباب تسدوا عليا. شنو غادي ندير؟ شوفوا من حالي يا عباد الله. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. وقف معنا تنسمعوا شنو وقع. بركة هادشي اللي هز سيدنا، بركة نزيدو حنا في المشاكل ديالنا. هاد الناس راه حرام عليهم هادشي اللي دايرين، راه حرام عليهم. واش ما عندهمش ولادهم يقدروا؟ واش ما عارفينش غادي راسهم غيموتوا؟ يموتوا، شنو غادي يلقاو عند الله؟ انا ما نتقلش بشي حاجه، كل ولدي داير ما نتدخلش، ما ندير حتى شي حاجه. ولدي بريء بريء ومن كل شيء. ليلة العيد الكبير جات مراة عندنا نهار الصباح العيد تتبكي هي ولدها، بكى، قالت لك ولدكم بريء. سمعت الناس بعيني، شفت ثلاثة الناس يدابزوا مع الفجر. طلعت من الشرج من 7 الصباح وطلعت هي ولدها، وولدها عرف دوك الدراري تيضربوا، تيقولوا له انت بعدا المشكل درتيها ولصقتيها للولد المروان اللي غرق في الحبس، ما داير لا بيديه لا والو، انت درتيها. وهما عارفين بين هذاك العسكري هو اللي داروا، مهربين. قلت المراة ديالي شافت واحد فيهم، قالت لهم تيسكنوا هنا في الحي ديالنا، قالت له اجي ولدي الله يرضى عليك، واش ما عرفتيش شكون اللي ضرب ذاك العسكري وكذا؟ قال لها لا خالتي مليكه. قالت له المراة هي من الصدقة ما بغاتش تقول له، المراة من الصدقة جاية هي ولدها وشافتكم تقول له، بدات يترعد. خالتي مليكة لا بغيتي نجيبوه داك السيد ونصلحوا بيناتكم، نصلحوا هكذا. دابا تيشوفونا تيهربوا بجوج دوك الدراري، دابا تيشوفونا تيتخبعوا. بانت الحقيقه، بان شكون اللي بغى يتصنت لي. هادشي قلت للبوليس، يقول لي المحامي، المحامي تيقول لي البوليس. ضاقت عليا الدنيا. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. تنطلب سيدنا يشوف من حالي. الظلم راه ما يبغي الا الله، ولا حتى سيدنا ما يبغيش هذا الشيء هذا. السي عبد اللطيف الحموش الله يكثر خيره، حتى هو ما يبغيش. تسمعوا شنو قايم العمل ديالو، الامن اللي مخلينا لهنا، مخلينا في بلادنا. وهاد الناس هادو ما لايقينش، الله ياخذ الحق. وتنشكر الجريدة اللي بغات تسمع لي، تنشكرها، تنشكرها وتنشكرهم. وانا لله وانا اليه راجعون، اللهم لك الحمد.